احنا ايه اللي وصلنا لكده بس يا رب؟ خليني ابدا لكم الموضوع من الاول. الواحد بيعتبر نفسه الحمد لله ربنا كرمه وربنا يخليكوا ليا طبعا، وبيعتبر نفسه انفلونسر، بيعتبر فكره جيت ريدي وذ مي دي انا ما قدرتش عليها. انا بالنسبه لي دي عيب. خلاص، مين دول اللي جيت ريدي معايا؟ وليه انا اخلي ناس تجيت ريدي معايا؟ اصلا بطرد جوزي وبنتي بره عشان البس براحتي. انا بالنسبه لي دي غالبا هيبقى فيها طلاقي. بعدين انا مقتنعه انها حاجه مش صح، حاجه مش هنعملها. وكمان بقى عندي كسوف ان انا في الستوريز اصلا لما بلاقي حد بيجيت ريدي بسيبه شويه. جيت ريدي انت وانا هبقى اشوف الاوتفيت في الاخر. انا مقتنعه زي مامتي، لو انا لبست اوتفيت حلو نزل صورتي زي ما كانت بتبعت كده صورنا كلها مترصصين بالبيجامات الجديده يوم الوقفه على جروب العيله. انا هعمل نفس القصه، البس الاوتفيت وانزله واقول لكم انا جايباه منين. لكن مش هتستفاد حاجه وانا بلبسه جوه. فانا خلاص يعني انا تعاملت انه يا جماعه دي حاجه عيب، وانا بصراحه لا هتفرج على ناس بتجيت ريدي ولا انا هجيت ريدي مع ناس. اللي خلاني اطلع بقى اتكلم في القصه ان انا لقيت جيت شاور وذ مي. يعني ايه اصلا؟ انا عايزه افهم يعني ايه. خش معاكي الشاور ونعرف الشامبو والبلسم، استناكي تستحمي حرفيا. ما عنديش تعديل غير يا جماعه، انا بقيت مكسوفه افتح السوشيال ميديا. يعني انا بقيت بستحمى مع ناس وبلبس مع ناس انا مش عايزه البس معاهم. بقيت خايفه بقى افتح الستوري كده، هتبقى حاجه طبيعيه. انا عايزه افهم بقى الماركتنج ده ايه اللي هيقنعني لما انا اشوف الشامبو وانتي بتحطيه على ايدك وبترغيه وبتورينا شعرك وبتحطيه على شعرك. مش حاسه ان ده هيبهرني بالشامبو على فكره خالص. يعني خلاص عرفت ان انتي جربتيه. طب قولي لي بيفور ان افتر، دي بالنسبه لي احسن. صوري كده شعرك قبل الشامبو وبعد ما استخدمتيه فتره. لكن انا اخش استحمى معاكي عشان اشوف الشامبو ليه؟ مش عايزه اشوفه يا ست. فبصوا بجد والله تعالوا نرجع نلقح على بعض بالكلام وبلاش الحموم بعد اذنكم. بلاش لا حموم ولا لبس. الفكره كلها انه حتى الناس لما بتصور روتين بيبقوا بيصوروه مثلا ناس بتتمرن، فيقولك انه بيصحى مش عارفه الساعه كام الفجر، يغسل سنانه ينزل يجي. احنا مش مهتمين بغسيل السنان، دي الفكره. ده ما وراء الكونتنت بتاع الشخص ده، ان هو بيشجعنا نصحى بدري مثلا. لكن معلش حضرتك بتشجعيني استحمى ولا اتحمس اجي استحمى عندكم بجد؟ ولا يعني انا دلوقتي شفت فيديو كامل I get shower with you ليه بقى؟ عايزه بقى تعدوني المرحله دي. واحد والله يا جماعه بيفتح السوشيال ميديا عشان يفك من مود البيت والقعده والزهق. مش هفتح على ناس انا قاعده عندهم في الحمام انا زهقت، خرجوني بره الاوضه بقى، تروحوا الساحل وتوروني انتوا بتعملوا ايه. هو في ايه بجد؟ احنا ليه طول حياتنا بنجيت ريدي وجيت شاور؟ نعدي بقى المرحله دي نخرج. طيب القصه اللي بتستفزني اكتر بقى ان انا خلاص انا ببقى اتكسفت بجد، فقاعده عماله اجري في الاستوديو الاقيها خلصت. يعني انتي استحميتي وسبتينا كده لنا؟ طب رحتوا فين؟ هي بعد كل ده تقول لك انا ما بنزلش الخروجات عشان بتحسد. فكره الحمام بيتحسد. ايه رايك بقى؟ الشطافه ممكن تعطل معانا، طلعونا بقى. انا جايه من حته ان انا لما كنت ببقى طالعه رحله في المدرسه ومجهزه الطقم قبلها باسبوع، عارفين المود ده، لصحابي بس نتفق على لون عشان عيب. يعني ايه اصور لهم البنطلون اللي انا هلبسه؟ بقول لكم لو انا كملت حياتي على السوشيال ميديا انا مش هعمل كده خالص. الجماعه اللي عايز يسالني على اي تي شيرت اي حاجه لابساها اسالوني عادي، اقول لكم جايباها منين، بس مش هنخش نلبسها سوا.